السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكاتابوليزم يعني ايه؟ كاتابوليزم معناه ان انا هبدأ باللارجر موليكيولز او حاجات كبيرة في الحجم، هبدأ ان يحصل لها تكسير عشان تديني سمولر موليكيولز مع طاقة. يبقى الكاتابوليزم بيصاحبه خروج طاقة. زي ما قلنا ان الميتابوليزم هو مجموع العمليات الحيوية او التفاعلات الكيميائية اللي بتحصل داخل الكائن الحي، وبتتقسم لشقين: انابوليزم اللي هو بناء، والانابوليزم بيحتاج طاقة. عندي الكاتابوليزم اللي هو الهدم او التكسير وبيصاحبه خروج طاقة. هنشوف مع بعض الكاتابوليزم بتاع الكربوهيدرات والبروتين والليبيد. دي حاجة توضيحية كده للثلاثة علشان نفهم الكاتابوليزم بتاعهم. في البداية عندي بقول ايه؟ بنعرف ايه هي المكونات عندي اللي بتبقى موجودة فين، اللي بتبقى موجودة في الطعام او في الدايت. عندي بقسمه بناء على الحاجة دي هيحصل لها اوكسيديشن او تكسير ولا لا. فقسمت الفود ستاف عندي لجزئين: جزء اوكسيدايزابل، حاجة اقدر ان انا اعمل لها اوكسيديشن، وحاجه تاني ما اقدرش ان انا اعمل لها اوكسيديشن. الجزء اللي اقدر اعمل له اوكسيديشن ده بينتج عنه طاقه. يعني ايه اوكسيديشن؟ يعني هيحصل له تكسير وفي الاخر هيديني طاقه. ده زي ايه؟ زي مثلا الكربوهيدرات وزي البروتين وزي الليبيد. الكربوهيدرات والبروتين والليبيد دول حاجات كبيره في الحجم، هعمل لها اوكسيديشن عشان يحصل لها تكسير وتديني جزيئات صغيره. الجزيئات الصغيره دي هبدا استخدمها ان انا احصل على ايه؟ طاقه. في النهايه هتديني طاقه. لكن النون اوكسيدايزابل فود، النون اوكسيدايزابل مش هيحصل لها اوكسيديشن. طب هو الدايت بتاعنا عباره عن كربوهيدرات وبروتين وليبيد. انا ليه قسمت الفود ستاف لاوكسيدايزابل ونون اوكسيدايزابل؟ وفي حاجه تاني في الدايت بتاعنا بيبقى فيه لسه فيه مينرالز، فيه فيتامينز، في ووتر. الحاجات دي ما بقدرش ان انا اعمل لها اوكسيديشن او ما بعمل لهاش تكسير، فبالتالي ما بتدينيش طاقه. هو الفيتامينز ممكن يشتغل عندي مثلا ككو فاكتور، يعني يقدر يساعد الانزيمات ان هي تقوم بالفانكشن بتاعتها، يعني ممكن يساعدني في انتاج الطاقه، لكن هو نفسه ما بيحصلوش اكسده او ما بيحصلوش تكسير عشان يديني طاقه. يبقى الاوكسيدايزابل فود الحاجه اللي الخليه هتقدر تستخدمها وتطلع منها الاي تي بي، هما الكربوهيدرات والبروتين والليبيد. يبقى لما اتكلم عن الميتابوليزم يبقى هتكلم عن ايه؟ الكاتابوليزم بتاع الكربوهيدرات، والكاتابوليزم اوف بروتين اند الكاتابوليزم اوف ليبيدز. نشوف بقى الستيج اوف الكاتابوليزم. الكاتابوليزم احنا متفقين فعلا ان هو بعمل تكسير لمركبات كبيره في الحجم وانتهي خالص بايه؟ بالاي تي بي. انا عندي فعلا هنا في الاخر عندي اي تي بي، عندي انرجي، وهي دي اللي الخليه محتاجاها. الخليه بتعمل الكاتابوليزم ليه؟ عشان احصل على ايه؟ على الاي تي بي. طيب انا بقول ببدا باللارجر موليكيولز. ايه هي اللارجر موليكيولز؟ اللي احنا قلنا عليهم الاوكسيدايزابل فود، اللي هي الكربوهيدرات والبروتين والليبيد. طب هل الكربوهيدرات والبروتين والليبيد دي حاجات كبيره كده في الحجم؟ الثلاثه دول مش عباره عن بوليمرز. الكربوهيدرات دي بوليساكرايد، عباره عن ايه؟ مونوساكرايد ماسك في مونوساكرايد في مونوساكرايد، اللي هو ايه؟ الجلوكوز هنا اللي هو المونوساكرايد، بيبقى ماسكين مع بعض ايه؟ وبوند معينه، فبيجي انزيمات تيجي تحصل تكسير للبوند دي وبالتالي هفكهم عن بعض. نشوف كده علشان الناس اللي مش فاكره يعني ايه مونيمر. مونيمر دي اللي هي حاجات صغيره كده، وحدات صغيره، حاجه سنجل لما تمسك مع بعضها يبقى سلسله كبيره من المونيمر، دي بسميها بوليمر. بولي جايه من ميني. الكربوهيدرات عندي عباره عن ايه؟ اكزامبل عليه اللي هو الستارش. الستارش هنا زي هو البوليساكرايد، عباره عن ايه؟ سلسله كبيره جدا من الجلوكوز. لما اجي اعمل ابدا بالكاتابوليزم اوف الكربوهيدرات، يبقى انا عندي البوليساكرايد بالشكل ده قدامي. اول حاجه ان هيحصل تكسير للبوندز اللي هنا عشان افك المونوساكرايد عن بعضها وتبقى عندي المونوساكرايد بس. البروتين نفس الكلام، بيبقى البروتين عباره عن سلسله كبيره من الاحماض الامينيه، الامينو اسيد،
يبقى لما اعمل كاتابوليزم في البروتين اول خطوه فيه او اول ستيج ان انا هعمل تكسير للروابط اللي موجوده بين الاحماض الامينيه عشان اخرج الامينو اسيد كده لوحده. نرجع تاني للستيج اوف الكاتابوليزم. يبقى اول ستيج الفيرست ستيج ان هيحصل ايه؟ هيحصل هضم. يبقى تكسير الكربوهيدرات او البروتين او الليبيد او البوليمرز دي عشان تديني المونيمرز. الخطوه دي بسميها الهضم، الدايجيشن. وبعد الهضم يبدا يحصل ابسوربشن، انه يحصل نقل للجلوكوز وللامينو اسيد. وطبعا الليبيدز هيحصل لها ايه؟ تكسير نفس الكلام وتديني احماض دهنيه فري فاتي اسيد. هيحصل نقل للجلوكوز والامينو اسيد والفري فاتي اسيد، هيتم نقلهم للبلاد، ودي عمليه الامتصاص. يبقى اول مرحله من مراحل الكاتابوليزم هي ايه؟ الدايجيشن والابزوربشن، هي الهضم والامتصاص. يبقى الهضم والامتصاص بيحصل او بينتهي عندي ان انا موجود الجلوكوز والاحماض الامينيه والفري فاتي اسيد دلوقتي موجودين في السيركيوليشن او موجودين في البلاد. تبدا الخليه بقى تاخدهم علشان تحصل على طاقه. يبقى اول خطوه عندي هي الهضم والامتصاص. ندخل على الستيج الثانيه ان الخليه بقى هتبدا تقول ايه؟ انا هاخد دلوقتي الجلوكوز عشان احصل على ايه؟ على طاقه اي تي بي، وهاخد البروتين او الامينو اسيدز عشان في الاخر احولها لطاقه، والفري فاتي اسيد عشان في الاخر برضو احصل على طاقه. يبقى الغرض في الاخر او الهدف ان انا احصل على اي تي بي. فتبدا الخليه هتشوف ان طبعا الستارتنج موليكيول عندي هنا جلوكوز، هنا احماض امينيه، هنا احماض دهنيه. فعلشان توصل للاخر للاي تي بي هتحتاج تمشي كل واحد من دول سلسله كبيره جدا من التفاعلات لحد ما توصل لايه؟ للاي تي بي. طبعا ده هيستهلك منها انزيمات كتير، ويستهلك منها وقت ومجهود كبير. فبدات الخليه تفكر وتقول لا، انا بدل ما همشي كل واحده من دول سلسله من التفاعلات لوحدها، طب ما نشوف لهم طريق مشترك. وتبدا تحول الجلوكوز لماده، نفس الماده دي تتحول ليها الاحماض الامينيه، الاحماض الدهنيه تتحول لنفس الماده، وبعد كده تشتغل على ايه؟ على هي ماده واحده بس. يبقى هي كده وفرت انزيماتها ووفرت وقتها ومجهودها. ايه هي الماده اللي هيتحول ليها الجلوكوز والامينو اسيد والفاتي اسيد؟ ماده اسمها اسيتايل كو اي. يبقى الاسيتايل كو اي دي ماده قابله للحرق جوه الخليه، او الماده الوحيده القابله للحرق داخل الخليه. ايه هي الاسيتايل كو اي؟ يبقى الاسيتايل كو اي دي الماده اللي الخليه هتقدر ايه؟ تحرقها. طب جت منين الاسيتايل كو اي؟ هتقول لو انا خدت الوجبه بتاعتي فيها كربوهيدرات، خلاص بعد الهضم والامتصاص اصبحت عندي فيه جلوكوز. هتقول يا جلوكوز هتمشي لي شويه تفاعلات لحد ما تنتهي بحاجه اسمها بايروفيت او بايروفيك اسيد. ده حمض اسمه بايروفيك اسيد او بايروفيت، والبايروفيت ده هيبدا يتحول لي ايه؟ لاسيتايل كو اي. يبقى انا كده حولت خلاص الجلوكوز للاسيتايل كو اي. الجلوكوز طبعا بيتحول لبايروفيت، دي مش خطوه واحده، ده هنا سلسله من التفاعلات باسوي اسمها الجلايكوليسيس، وهناخدها ان شاء الله مع بعض بالتفصيل. يبقى الجلوكوز هيتحول لبايروفيت، والبايروفيت بعد كده يتحول للاسيتايل كو اي. تاني حاجه هتروح للبروتينز اللي عندها، تحولوا خلاص بعد الهضم والامتصاص اصبح عندي احماض امينيه. هتبدا تحول الاحماض الامينيه يا اما تتحول دايركت للاسيتايل كو اي، يا اما تتحول الامينو اسيد تتحول لبايروفيت، والبايروفيت يتحول للاسيتايل كو اي. كده مش باقي غير الفري فاتي اسيد. فري فاتي اسيد عن طريق حاجه اسمها البيتا اوكسيديشن بتتحول لايه؟ للاسيتايل كو اي. يبقى الثلاث مركبات اللي عندي الجلوكوز والامينو اسيد والفري فاتي اسيد بيقدروا كلهم ان هم يتحولوا لنفس المركب اللي هو الاسيتايل كو اي. يبقى كده الخليه نجحت ان هي توفر الانزيمات وتوفر مجهودها، ان هي كونت مركب واحد هتشتغل عليه اللي هو اسمه الاسيتايل كو اي. يبقى السكند ستيج في الكاتابوليزم عباره عن تكوين الاسيتايل كو اي. يبقى بعد الهضم والامتصاص كونت ماده الخليه تقدر تحرقها اللي هي الاسيتايل كو اي. طيب الخطوه اللي بعد كده هتبقى ايه؟ هتبدا الخليه تشتغل على الاسيتايل كو اي علشان تحرقه بقى، وهبدا في انتاج ايه؟ الطاقه. هيبدا الاسيتايل كو اي هتدخله حاجه اسمها كريبس سايكل. هتاخد الخليه هتاخد الاسيتايل كو اي هتدخله جوه سايكل كده
وتقول له ادخل، يلف فيها ولحد ما يتحول من مركب لمركب وهكذا لحد نهايه السايكل. السايكل دي بتنتهي بتلف تاني، هي اسمها سايكل، يبقى كريبس سايكل. الاسيتايل كو ايه هيدخل في كريبس سايكل ويخرج ليه. الاسيتايل كو ايه بيدخل كريبس سايكل عشان بيخرج لي هيدروجين، او نتيجه دخول الاسيتايل كو ايه داخل كريبس سايكل في سلسله من التفاعلات. جوه السايكل دي كميه تفاعلات كتيره جدا بينتج عنها خروج هيدروجين. طيب الهيدروجين اللي هيخرج ده هو الكنز بتاعي. الهيدروجين ده هو اللي هيجيب لي الطاقه، مش هينفع اسيبه كده في الهواء، لا لازم حاجه تشيل الهيدروجين بتاعي او تحتفظ بالهيدروجين. هيظهر عندي هنا مركبين اسمه الناد والفاد، نشوفهم هنا مع بعض. يبقى الاسيتايل كو ايه اتفقنا ان هو هيدخل كريبس سايكل، من كريبس سايكل هيخرج ايه؟ هيدروجين. عندي الهيدروجين ده لازم كارير عشان يشيل الهيدروجين. هنلاقي اتنين في استقبالنا، هنلاقي حاجه اسمها الناد. الناد ده اختصار وهنعرفهم مع بعض. خلينا نعرف دلوقتي بس مجرد ان هو اسمه ناد. الناد هنا بيبدا ان هو بيشيل الهيدروجين ويديني حاجه اسمها الناد اتش زائد اتش بلس. ده بيبقى ناد بلس، هيشيل الهيدروجين ويتحول لناد اتش زائد اتش بلس. كمان مش الناد بس، ده في مركب تاني اسمه الفاد. الفاد ده هيبدا ان هو يشيل الهيدروجين ويتحول لحاجه اسمها الفاد اتش 2. يبقى انا عندي الناد والفاد دول عباره عن موليكيولز موجوده في الخليه، هتبدا ان هي تستقبل او تشيل الهيدروجين اللي خارج من كريبس سايكل، وهتشيله في شكل تاني غيرت اسمها نتيجه ان هي شالت الهيدروجين، فهيبقى اسمها ناد اتش زائد اتش بلس، والفاد بقت فاد اتش 2. وصلنا لحد ان الاسيتايل كو ايه دخل كريبس سايكل، طلع الهيدروجين. الهيدروجين هيشيله الناد، هيبقى عندي الناد اتش زائد اتش بلس، والفاد هيصبح فاد اتش 2. ايه بقى الناد اتش والفاد اتش 2؟ انا استفدت ايه دلوقتي؟ الناد اتش والفاد اتش 2 هيدخلوا المرحله الرابعه والاخيره عندي، اللي هي حاجه اسمها الريسبيراتوري تشين. الريسبيراتوري تشين بيبدا يحصل ان انا عندي الهيدروجين اللي موجود هنا على الناد وعلى الفاد بيبدا ان هو يتنقل بين مستويات الطاقه. حركه الهيدروجين دي بين مستويات الطاقه بينتج عنها ايه؟ طاقه، او بينتج عنها خروج طاقه اللي هي الاي تي بي. هنا حصل اوكسيديتيف فوسفوريليشن، اصبح عندي في الاخر كميه اي تي بي كبيره. يبقى كده الخليه نجحت ان هي تعمل الكاتابوليزم. يبقى لو رجعنا للستيج اوف الكاتابوليزم، فيرست ستيج هي الهضم والامتصاص، السكند ستيج ان انا كونت اسيتايل كو ايه، الثيرد ستيج دخلت الاسيتايل كو ايه كريبس سايكل، ومن كريبس سايكل خرجت بهيدروجين محمول على الناد فاصبح ناد اتش والفاد اتش 2. دخلت الناد اتش والفاد اتش 2 حاجه اسمها الريسبيراتوري تشين، وهناك بيحصل انتقال للهيدروجين بين مستويات الطاقه، واصبح عندي كميه اي تي بي كبيره. وكده ابقى انا عملت كاتابوليزم للكربوهيدرات وكاتابوليزم للبروتين وكاتابوليزم للليبيدز. دي الحاجه اللي هي مشتركه من اول الاسيتايل كو ايه لحد ما بحصل على الاي تي بي من الريسبيراتوري تشين. هنا طبعا في ايه؟ في باس واي، وهنا باس واي، هنا باس واي. كل واحده من دول سلسله من التفاعلات كبيره. يبقى الدايت بتاعي فيه بروتين، فيه بولي ساكرايد، فيه فاتس. اللي بيحصل نراجع كده الخطوات مع بعض. اول خطوه ان انا عندي الحاجات دي عباره عن ايه؟ عباره عن بوليمرز. بوليمرز يبقى اول حاجه هيحصل تكسير للروابط اللي موجوده في البوليمرز عشان احصل على المونيمرز. المونيمر بتاع البروتين اللي هي الامينو اسيد، البولي ساكرايد هيتحول للمونو ساكرايد، الفاتس هتتحول للفاتي اسيد. يبقى اول خطوه الهضم والامتصاص. بعد كده تاني خطوه ان انا هحول الثلاثه دول لمركب اسمه اسيتايل كو ايه. امينو اسيد والمونوساكرايد والفاتي اسيد تتحول للاسيتايل كو ايه، المركب اللي الخليه تبدا تقدر ان هي تحرقه. من هنا
هيبقى الباس ويز كلها متشابهه. من الاسيتيل كو ايه بيدخل السيتريك اسيد سايكل اللي هي كريبس سايكل اللي احنا لسه قايلين عليها، سيتريك كريبس سايكل ليها اسمين، سيتريك اسيد سايكل او كريبس سايكل. وفي السايكل دي اثناء السايكل دي ما خارجه بيخرج عندي ايه؟ الهيدروجين بيستقبله الناد يتحول لناد اتش زائد اتش بلس، والفاد يتحول لفاد اتش 2. الناد اتش والفاد اتش 2 هيروحوا يدخلوا الريسبيراتوري تشين، هيحصل لهم في اوكسيديتيف فوسفوريليشن ويتحول عندي او هينتج عن الاي تي بي